اسرع كيكه صحيه ممكن تعمليها في 3 دقايق بالظبط، تاكليها كلها وتخسي، وهي كيكه الطاسه العاليه بالبروتين والالياف. يعني مش اي كيك عادي، سعراتها مش عاليه ابدا، وده اللي يخليكي تقدري تاكليها كلها لوحدك، تستمتعي بطعمها اللذيذ وفي نفس الوقت تخسي. جربوها واحكموا انتوا بنفسكم في احساس الشبع اللي هتحسوا بيه. وما تنسوش يا حبايبي اللايك والشير والكومنت الحلو، واشتركوا في قناتي عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. لما تبقى طالبه معاكي كده تاكلي حاجه مسكره في نفس الوقت صحيه وسريعه، تقومي تعمليها في ثواني. كل اللي انا هحتاجه دقيق شوفان، هستخدم منه حوالي 4 معالق كبيره. هقول لكم على بدائل كتير جدا للدقيق لنوع الدقيق ده واحنا بنشتغل مع بعض في الوصف. معايا كمان بيضه، معلقه كبيره من السكر الدايت، بديل ليها ممكن معلقه ولا معلقتين من العسل مفيش مشكله، واخيرا بيكنج باودر. مفيش ماده دهنيه يا مها؟ مفيش ماده دهنيه، احنا بنحاول نقلل السعرات على قد ما نقدر. في طبق كده معايا هبدا انزل بالبيضه. البيضه بس دي انا طلعتها قبل ما اشتغل معاكم في الوصفه علشان تبقى واخده درجه حراره الجو، ومفيش بديل عن البيض، لازم بيضه في الوصفه. نكهه فانيليا، ومعلقه من السكر الدايت او سكر جوز الهند او سكر التمر. برضو في البدائل اللي ينفع تستخدمي زي ما قلت لك عسل، وينفع دبس تمر، مفيش مشكله. اي نوع تحليه متوفر عندك صحي استخدميه. انا بستخدم سكر دايت اللي هو ستيفانا ده نوع من انواع ستيفيا ولكن سعودي. كان متوفر زمان في الصيدليات الكبيره، حاليا معرفش متوفر ولا لا، بس الاكيد ان هو موجود اونلاين. بصراحه من احلى انواع ستيفيا اللي انا جربتها، ملوش افتر تيست بالنسبه لي. وهقلل كميه هواء للخليط وكله بالمضرب السلك. دلوقتي هنزل عليهم بدقيق الشوفان، وانا بقول لكم بقى بدائل. وزي ما اتفقنا هستخدم 4 معالق كبيره وتكون مليانه بالشكل ده. طيب بدائل لدقيق الشوفان، ينفع دقيق شعير، دقيق قمح كامل، دقيق ذره، دقيق حمص، دقيق السمسم او سمسم يعني مطحون، انت بتجيبيه بتستخدميه ابيض عادي او محمص، بتطحنيه في المطحنه عندك وبتستخدميه، ده اسمه كده دقيق سمسم. ينفع كمان اي نوع مكسرات تستخدميها برضو وتحمصيها في البدايه وبعدين تطحنيها وتستخدميها كبديل لدقيق الشوفان. يعني الوصفه دي مناسبه لكل انواع الدايت، وكل واحد بيختار النوع المناسب ليه يعمل بيه الوصفه. انزل عليهم بمعلقه صغيره من البيكنج باودر وابدا اقلب الحاجات دي كلها في بعضها. طبعا هنلاقي دلوقتي القوام تقل لان هو ما فيهوش سوائل كافيه، يعني زي ما انتم شايفين كده. انا بالنسبه لي هستخدم معلقه من الزبادي اخفف بيها القوام عشان ازود برضو الفايده في الكيك، يعني يبقى ناكل حاجه حلوه كده وفي نفس الوقت نحس معاها بالشبع. الشبع ده هيجي منين غير من كميه بروتين؟ فانا كده استخدمت معلقه كبيره من الزبادي. طبعا انتي ممكن ما تستخدميش خالص منتجات البان، خففيها بميه. وهقلب، يعني انا استخدمت معلقه زبادي بس العجينه تقيله، وهتحتاج برضو معايا لاضافه شويه ميه. شايفين عامله ازاي؟ طبعا دي مش عجينه كيك خالص. هخفف بشويه ميه. الميه مش بيبقى ليها معيار معين، انت بتنزلي كده تدريجي معلقه في معلقه لغايه لما تظبط معاكي بالقوام اللي انت عايزاه. والكلام ده يعني في اي نوع دقيق هتستخدميه من اللي انا قلته. بصوا القوام انا شايفاه مازال تقيل، هخففه شويه كمان عن كده. هو ده كده القوام اللي انا عايزاه. شايفين يا جماعه انا فضلت انزل بالميه تدريجي معلقه في معلقه كده لغايه لما ظبطت بالقوام اللي انا عايزاه. شايفين قوام كيك عادي جدا، يعني ولا خفيف ولا تقيل. مهم قوي توصلوا للقوام ده مع اي نوع دقيق هتستخدموه من البدائل اللي انا قلتها. الطاسه اللي انا هستخدمها للتسويه المفروض تكون طاسه صغيره، يعني 12 سنتي في الحدود دي هتبقى مناسبه قوي. انا معايا النهارده طاسه حوالي 18 سنتي، عايزه الكيك معايا يطلع السمك بتاعه مش عالي، مش فارقه معايا يبقى كيك عالي. يعني هدهنها مسحه زيت حلوه جدا، وطبعا هطلع كده على الاطراف وانا بدهن، يعني ندهن حلو جدا الطاسه. بعد كده هنزل فيها بعجينه الكيك بسم الله. تمام كده، وهرفعها بقى على النار تكون هاديه، وطبعا هنغطيها علشان تدخل في التسويه براحتها تماما. كده انا رجعت لكم بعد حوالي دقيقتين بالكتير، على فكره ما بتاخدش وقت. الاطراف بتاعتها يا جماعه اخدت لون ذهبي قدامي اهي، فلازم كده تتقلب على الوش التاني. وما شاء الله شايفين حجمها عالي ازاي في الطاسه، صح؟ تحفه تحفه بجد، وصفه سهله ما بتاخدش دقايق. انا دلوقتي محتاجه اقلبها كده بسم الله.
شايفين اخدت لون ذهبي تحفه ازاي؟ ما كانش ينفع اسيبها اكتر من كده علشان ما تتحرقش مني. وفي المرحله دي بعد ما نقلبها مش لازم بقى تغطيها خالص، خلاص. طريه طراوه مش طبيعيه بجد، خطيره. انا هسيبها حوالي دقيقه بس على الوش التاني تكمل التسويه وبرده ياخد لون ذهبي على الخفيف كده، وبعد كده اطلعها. مش بقول لكم اسهل حاجه حلوه ممكن تقوموا تجربوها؟ وده كده معايا بيكون شكل الكيك بعد خلاص ما استوى. تعالوا بقى نشوف شكلها من الناحيه التانيه. بسم الله، بصوا الجمال، بصوا واخده لون ذهبي من الطرفين، تحفه بجد تحفه، وطريه طريه قوي قوي. طبعا انا مش هكتفي بيها كده، انا سيحت مكعبين من الشوكولاته الدارك بالشكل ده، وهنزل بيهم على الكيكه بتاعتي العالميه دي. ده تزيين، الخطوه دي او المرحله دي تزيين علشان الشكل النهائي معاكم يبقى باحلى حاجه. انتوا مش ضروري ابدا اصلا تعملوه، يعني اعملوا الكيك وكلوه كده لو عايزين، مش لازم تزيين. يعني انا لازم اعمل كده علشان بصور. وشويه الشوكليت شيبس كده. ايه رايكم بقى في المشهد العالمي ده؟ بجد احلى كيكه واسرع كيكه ممكن تعملوها في الحياه. استعدوا بقى معايا، هفتح معاكم حته كده نشوفها مع بعض من جوه. بسم الله، خطيره. شايفين طريه قد ايه وجوسي؟ لازم ادوق، يعني انا مش قادره اقاوم ان انا ادوق. مش ممكن، طعمها خطير. بالنسبه للسعرات الحراريه في الكيك كله على بعضه من غير خطوه التزيين بالشوكولاته اللي هي عباره عن تزيين، مش حاجه اساسيه في الكيك خالص، هتوصل ل 225 سعر حراري. سعرات مش عاليه ابدا، تقدري تاكليها كلها في وجبه فطار، في وجبه عشاء، في وجبه سناك، او تشاركيها مع حد تاني. يعني انت تاكلي نصها وحد ياكل نصها، حسب بقى انت سعراتك الحراريه ماشياها ازاي في اليوم. المهم ان هي وصفه صحيه 100% بكل البدائل اللي قلتها. اختاري البديل المناسب ليكي وجربي بيه الوصفه، بتجهز في 3 دقايق، طعمها خطير ويستحق التجربه. جربوها وقولوا لي رايكم. وخلوني دلوقتي افكركم بمجموعه من الوصفات اللي عملتها معاكم في القناه على الطاسه كده، سهله وسريعه. اول وصفه وهي طبعا بيتزا الشوفان، سعراتها قليله جدا وممكن تاكليها لوحدك عادي جدا في وجبه غدا او فطار او حتى عشاء، وتحطي فيها الحشوه اللي تحبيها. كل ما تكون الحشوه بروتين هتكون مشبعه معاكي اكتر. الوصفه اللي معايا بعد كده وهي عيش الشعير على الطاسه. العيش بيطلع منفوخ كده وبيفصل طبقتين عن بعض. من انجح وصفات عيش الشعير اللي ممكن تجربوها، من غير على فكرة خميرة بقى ومن غير بيض. هو شوية شعير ومية وبيطلع معاكي العيش خطير يا جماعة، طري وبيفتح معاكي وتحفة تحفة في الحشو، او تحطي الحشوة وتلفيها كده رول، تحفة بجد ومشبع جدا. طبعا عيش الشعير غني عن التعريف في احساس الشبع، من اقوى انواع العيش اللي بتدي احساس بالشبع. طبعا ال3 وصفات دول هسيب لكم اللينك بتاعهم تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي بس في التعليقات عايزين انهي وصفة فيهم، وهبعتها لك لغاية عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامة.